هذه مشاعر كذا بيني. ضبطنا قهوة. اسكت، ولا كلمة ولا كلمة ولا صوت. آسف تحمست، أنا آسف. تعال شوف، تعال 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 شوف القهوة. تعال تعال شوف. يا سلام والله ريحة الجنة. طبعا تفكها سهلة سهلة، مقطرة سهلة. نسوي كذا، شفتوا كيف؟ كذا. دقيقة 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 دقيقة، ودي أصور لكم كذا تشوفون كيف. ايش بك يا كوكو؟ اي ابي قهوة، تعال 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 انت. وبكذا حبايبي سوينا لنا قهوة مقطرة في دقيقتين، دقيقتين بالضبط سوينا لنا قهوة. طبعا إذا سويت قهوة لازم تسوي كذا، الحركة هذه لازم تسويها. شوف الله. آسف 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 آسف، النظرة هذه أنا أوريك، النظرة هذه أنا. يلا يا ولد مشينا، بنروح، يلا يلا تعال قفصك. ها؟ يلا يلا امشي امشي. يلا نروح. يلا ماما كمان تروح معنا، يلا يلا انت على قفصك، ولا كلمة. كيف تعلمه ان عندك دوام، انك رايح تنكد في الدوام؟ يقول ابغى البس اروح معك. طيب ايش في عاد؟ يا بروح معك. احد يبغى يروح الدوام؟ إيه. يا اخي احمد ربك عندك باقي صغير، روح نام روح نام. لا عادي روح نام، اسمع كلامي، والله والله اني اتمناها، ودي اني مكانك ذا باكل واروح معك الدوام. يو يو اتكلم بأدب يا ولد، ده انا بابن بيه، ما تنساش نفسك يا ولد. خلاص العصر وعدتك. شوفك وعدتني. طيب ابشر من عيوني باذن الله. اقول ابشر. طيب خلاص دن دن يلا روح. اشكرهم شكرا جزيل على الواجب اللي قاموا به، ما هو بنافله، هذا واجب، لكن انا اشكركم عليه يا بيضان الوجيه، يا محازم الظفر، التاريخي هري. اوفيت بوعدي، اوفيت بوعدي. ها امشي. ها؟ انزل ليش؟ انزل. ليه؟ تعال تعال. انزل ليش؟ تعال. اجيك ليش؟ ابغاك. وش تبغاني فيه؟ تعال تعال. طيب. قفل الباب. مشوار. وين مشوار؟ ها؟ وين؟ نتمسح. تمشي؟ ايه. تمشي معاكم؟ ها؟ كيف؟ تمشي معاكم؟ تمشي معنا؟ ايوه. لا. قفل قفل قفل. اتوقع اني ما قصرت، وفيت بوعدي صح؟ كفو. صح؟ ايه كفو. غسل السيارة ونرجع ننام. لا والله ما نرجع ننام، والله ما نرجع ننام، والله ما نرجع ننام. انا تعبان، انا مداوم، انا مداوم من الصباح. ننام في السيارة. انام في السيارة؟ ايه.